عسلامة، عاودنا ولينا باش نكملوا les beignets اللي بديناهم من قبل. Le live راهو قبل هدايا تاع la recette اللي عملناها. Donc انا حليتهم، حطيتهم فوق هاد le papier، قطعتهم كيما تحبوا كبار صغار، من بعد خليتهم encore يخمروا شويه يطلعوا ونجو نقلوهم. بسم الله. هكذا كي نديروهم في هذا خياتي تجينا الخدمة سهله. نحط انا هذا قدامي ونرمي عليهم شوية باش يطلعوا لنا ويجونا فارغين من الداخل و même temps شوية ملحمين. انا ما نحبهمش كيكونوا فارغين كاع. اللي خافك من les fricassés، اللي خايفة من نهار تحرقوني les fricassés. Bon، هذا يتنحوه facilement. شنو حرقوني؟ Parce que شغل تنفسوا عليا، donc الزيت جات على وجهي، جات على يدي، حرقتني. سلام عليكم، السلام ورحمة الله، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا خياتي. الزيت سخنت على بالك، سخنت عاملك. Voilà، خمروا شويه، نجو نحطوهم. بسم الله. و bien sûr ساره اي قدامي ترمدهم directement في، نحيوهم في السكر. راني نبان بخير، راني نبان بخير، راكو هنا بخير، راكو هنا خياتي ولا خليتوني نايمه؟ عبالك والله العظيم كي تحرقي خطره، كي تحرقي مليح تقعد لك. Voilà، حمرتها مليح. صافي، نحطهم لك directement في السكر ولا تقدري تفرزي لا يجيك. هذا نحيه، حطوا حاجة قدامكم باش تجيكم سهله. Donc هذه ندورها كي يحمروا. سمحوا لي مانيش نقراكم. الله يسلمك، يعطيك الصحه، الله يسلمك حنونه. هاهم اللي كيجوا يهبلوا، دوك نجي نوريهم لكم روعه، ودوك نفتح لكم وحده. نتوما ما عليكم غير ديروا partage وتتكلوا على ربي هكذايا وتروحوا تعبدوهم. خفاف، ما فيهم والو، ساهلين في خدمتهم، و les ingrédients تاعهم ثاني خياتي ماشي حاجة اللي نقولوا غالية ولا. Voilà، المقله خسارة مانيش في داري، المقله هنايا راهي شوية غامقه، donc ما قدرتش نحط جوج حبات على مرة. نرمي عليها باش تنفخ لي، شوفوا كيفاش تولي. Voilà، ومن بعد هادي نحيها وخلوا، حطوا نوتيلا ولا حطوا المعجون ولا حطوا la compote. انا عندي بنتي قلت لكم تموت عليهم la compote، ديروا واش تحبوا. Après la garniture تولي ليكم نتوما. انا نحبهم nature خياتي، نحبهم هكذا. ما كاينش كيما confiture d'abricot. Oui، اذا تحب la confiture d'abricot، انا راجلي même les sablés معجون نتاع L'abricot. تاع المشماش، الصابلي بنين به اكثر من تاع la fraise، الله اعلم. نرمي شوية عباك صراحة نحكي لك واحد الخلعه. خفتي دايرة عليا شنو ديك الضربه، والله العظيم، والله يا خياتي غير قعدت لي ال choc. Donc حمارو، الله الله. نحطهم directement هنايا، ما تشوفوا نتوما، شوفوا نعمل كان نحطهم هنا sur les papiers. صافي، راه يديرهم لي داخل le sucre parce que هما سخونين، نديروهم في السكر. Tiens ça va، merci، يعطيك الصحة يا الفحلة نشيدة، يسلمك حبيبتي سامية. مساء النور، قول لهم يدخلوا قناتي السمسومة للوصفات والتدابير. Alors je vais épingler ton commentaire. ادخلوا عندها خياتي في القناة تاعها ويا ربي تستفادوا ان شاء الله، يا ربي تستفادوا. انا هنايا باش هادي تستفاد من هادي، وهادي ترفد على هادي، وهادي تدي دعوة الخير من هادي. الوصفة عملتها مقبل، دوك نعاودها لكم ولا حبيتو. في ال live اللي فات درنا الوصفة. Voilà، après نتوما تحبوهم كيما تحبوا. شوفوا انايا ما درتهمش خشن بزاف، انا كي حليتهم خليتهم يخمروا شويه، ماشي بزاف، هكذا كيما كنتو تشوفوا، وجيت نقليهم. شفتوا كيفاش راهم يطلعوا؟ ولاو كي البالون، راكم تشوفوا. Non، ما كان له ندمي parce que راكم تشوفوا bien. Voilà. او ساره، شحال عمرتي، عمرتي بزاف. C'est mieux comme ça. ها؟ C'est mieux comme ça. اه بزاف، non non، بزاف هكذا مفتي. رفد لك بزاف، غير شويه. شوفي هو يجي غير خفيف، même كي ما يجيش فيه بزاف يجي شباب. هكذا جا بزاف. معليش، دوكا ما كاش نعاودو. هو عندنا Je suis pas une pro comme toi. ايه، اصبري، سيري طيبي ساره. اوه si si، على بالي في رمضان درتي حاله، mais عمرتهم لي بالسكر. ما ديروش نتوما كيما هكا. الله غير شوفوا كيفاش يجوا. الله الله، انا وراسكم سيوهم، surtout بهذيك المغرفه اللي قلت لكم عليها تاع la vanille كبيره، مغرفه كبيرة ونص، واحد الريحه. ساره ساره، قولي لهم. هذا ما كان، on sent bien la vanille. نقسموها، شوفوا فارغة كاعيتك، شفتوا كيفاش راهي تواسي، شوف روعه، شفتوا ملحمين mais فارغين. سنة نحي هادي اللي نحبها. شوفوا سارة ندوقهم، قولي لهم. شوفي كي شوفي السكر كيفاش داير. اسمعي نحط وحده. Même pas, ils sont dedans. ها؟ C'est bon. شوفوا والله نصبر عليها، ماشي معجن، non, c'est très léger. قولي لهم. C'est vrai que le fond, c'est que de l'argile dedans. وكاين اللي يحبوا يرقوهم عليا انايا يجوهم رقاق، mais اللي يقولوا شوية خياتي ملحمين mais ماشي معجنين، باش نلقاو تاني واش ناكلو، ماشي ناكلو في القشرة. voilà، شوفي ساره، طلعي عليهم كاع، ما تمسيش كاع بيدك، شتي هكذا، بعد vanille في les côtés باش يجي شباب، parce que كي يجي هكذاك معمر بالسكر في الفم يقلق. نزيد هديه. نطلعو تمتم وحنا نحلو هاد ال papier هدايا. واش خياتي شهيتكم تنوضو نوضو ولا عجزتو؟ Samia, réponds-moi s'il te plaît pour ma commande de gâteau. Sarah ne me répond pas. Oh Sarah, Nora, t'as pas répondu. Nora, خلت عليك اليوم، اليوم ناكلك. Non mais معليش خياتي، كي واحد كيبعث message ماشي يستنى tout de suite la réponse، نستناو شوية quand même، ما فيها والو. تكون ساره كانت مشغولة ولا elle avait d'autres messages, mais elle va sûrement répondre. Hein? Hein? سارة، كيفاش قلتي لي تاكليهم؟ ها نوتيلا، كاين تزيد راه في البلاكار. هاكي دوك مريم تقول لك n'oubliez pas ma part. كان والو مريم، شوفي غير من بعيد. Donc tu n'as pas participé, tant que tu n'as pas participé, tu n'auras rien. الوصفة من فضلك. Alors خياتي، درنا 500 grammes de farine، 50 grammes de beurre، 50 grammes de sucre، 15 grammes تاع la levure boulangère قيمة مغرفه كبيره، درنا لهم حبه بيض ومغرفه كبيرة ونص تاع الماكلة la levure chimique، la vanille، la vanille راني نخرط، قرصة ملح، وتلموهم بالماء، ما تعجنوهم ما والو، درت لهم غير هكذايا بيدي شوية برك. لل détail عاودوا ولوا لل live اللي فات، تلقاو كلشي كلشي. جاو يهبلوا، والله جاو يهبلوا. ما كملتيها زعما حشمتي؟ Mais si, j'ai mangé ma moitié, je t'ai laissé la tienne. Ah non, je mange tout en entier. Non, جبتها نوتيلا. نحطها، OK ماما انس، ولا غير نحطها، راني حلفت. Alors Sarah, faut répondre à Nora. يماك elle est pas pour toi. سمعتي؟ Elle est avec Nora. رهيب رهيب مع نورا. شوفوا خياتي يجوا يشهوا. هنا ساره كثرت لنا السكر، نتوما ديروهم كيما انا. والله ما عجبونيش. En fait, t'as pas compris, je l'ai fait exprès pour les garder pour moi. تحبي السكر وما تاكلي بزاف اللي باش يقصقص في فمك. Non, mais celle-là, c'est bien. خرجت على ال boulanger ساره. Ah oui, franchement. ها؟ C'est mieux que ceux du bled aussi, un petit peu bled. قولي ولا؟ C'est que de l'argile. معجنين. انت باقي t'as compris السفنج الخفاف. السفنج، ouais. الخفاف. كنحب الخفاف. ما تنساش حبيبتي تثبتي تعليقي، ثبتو قبل ما تقولي حنونه انت الشمس يا عمري وانت القمر. يعطيك الصحة، الله يسلمك. On peut remplacer le beurre. On peut remplacer le beurre. بلال دير la margarine. لا حبيت دير الزيت، انا jamais سيتهم بالزيت، mais دير la margarine ولا حبيتي تجي مليح ثانيه. الزيت j'ai pas essayé, mais je pense que ça va changer au niveau du goût, mais دير الزيت ولا حبيت. دليلة ميرسي، بلا مزية حنونه، بصحتكم، الله يسلمك كاري. الله يبارك فريده، يبارك فيك وفي صحتك وفي وليداتك وفي العزيزة عليك وفي كامل اللي تحبيهم ان شاء الله. اكتبي لنا الوصفة كيما العاده. يا ام محمد مالا راكي نقدم، قالت لي كتبيها comme d'habitude parce que مداريه ولفتهم نكتبها، وسمسومه عندها شحال تفنين طاح عليها مولاش تكتب les recettes. روحي حنونه ان شاء الله صارت تكتبيها لهم نحسب لك دوكا. لا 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 نكتبوها après, on va la poster après le live. Oui. On va la poster après. عندي شوية عجينه هنا، شوفوا روعه والله العظيم غير روعه بالون. وشفتوني كيف فتحتهم كيفاش كانوا خفاف معنا هايلين. هذا ما درتيهمش السكر نديرهم انا. تقولي لي ما تقولي لي مليح، ما تقولي لي ماشي مليح، ديريهم وحدك وخليني. ماشي هذا شنو انا قلنا باقي la compote فيهم صافي. شنو تحب فيهم la compote؟ لا شتي من ولات عندي خلع، نروح نقطعها، نداك نقطعها. لا بيتقص كثروا ال j'aime والله ما شفت خياتي، ديروا واش تحبوا والله كيما حبيتوا، حبيتوا تعاونوني ديروا les j'aime وديروا partage يكثر خيركم، ما حبيتوش يكثر خيركم تاني. Votre recette de مقروط magnifique بلال، بصحتك خويا العزيز. Magnifique. مريم والو غير ما تطمعيش مريم، الا ما جيتيش débarrasser الحالة هذه غير ما تطمعيش كاع تتقهوي بهم. ديك الصحة يزين. عاودي لي la recette جميلة، يا la recette ما كنتش معاها. شوفوا دوك نكملوا ال live نعاودها نقولها. ديري لي papier. هاكي خليك ديريها وديريها كيما قلت لك انايا. دوك هنايا هادي طفيها pour l'instant. Voilà شتو هذيك العجينة اللي قعدت كيفاش حليتهم. تعيشي سامية نسقسك، عندي عرس 400 شخص وحبيت نعمل مقروط الكوشة بريستيج ديالك، عطيني شحال نشري كمية نتاع اللوز وتاع الدقيق متوسط. شوفي هي كيلو نتاع السميد يدي لك normalement 500 à 600 غرام نتاع اللوز وكيلو نتاع السميد. الا وزنتي la boule نتاعك تاع السميد 45 غرام يمد لك à peu près 50 52 حبه. OK donc ديري حسابك تضربيهم باش تلحقي le nombre اللي عندك 400 pièces. Ça y est, j'ai compris la leçon, regarde. T'as compris, on les chauffe. Voilà, ça va. Elle va trouver un défaut. Ça va, parce que ما راهيش lisse. شوف شوف التوحة. راهم معمرين سكرتهم. نوضوا خياتي، انا وراسكم، انا وراسكم. ما تشوفوليش في هادو صراحة، باك انا نشوفو فيهم تقول درتي لهم sucre glace. هكذا غير خفيف يجوا شابين. متتبعة جديدة عشقت فيك، الله يبارك يا عمري سوسو. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا اختي العزيزة. Donc هذيك la pâte كي هكذا درت شتو ما راهيش ما راهي هذه عاودتها يعني من قبل كانت شوية تلصق معايا. Donc شوفوا كيفاش درت. ساره نحيهم هكذا على voilà. والله غير بنان، والله غير كيفاش يقولوا ناديه يفلقوا. ناديه تقول يفلقوا، ناديه باخي يفلقوا ناديه. كيفاش درت لهم انا من قبل parce que كانوا شوية جاريين. Donc كان عندي ال bol bien sûr كبير على هكذا، جيت درت الفرينة، رشيت شوية فرينه légèrement وندير la farine sur le plan de travail. درت هكذايا، شوفوا تبعوا معايا. Voilà les beignets حطيهم لنا صرصور باش يشوفوهم. Voilà. ومن بعد جبت la pâte تاعي هنا، راهي شوية حكمه روحها على مقبل parce que قلت لكم خدمتها وعاودتها deux fois. نجي نحلهم يعني هكذا باش يعرفوا واش درنا. انا ميبانو ماشي يبانو les beignets تاعنا. ونجي نحلهم. الا حسيتوا باللي لصقوا معاكم شوية في le rouleau légèrement، كي نكون ندير شوية فرينه، ماشي نروح، légèrement vraiment بالعقل. وجيت حليتهم. شوفي انا لصق لي، non ما كنتش تشوفوا، راكم تشوفوا فيا هكذا، c'est mieux. نحي الطراشن كنت مغطيه بهم parce que كي كملتهم وحطيتهم في السنيوه غطيتهم bien sûr باش ما يضربهمش الريح. Voilà، نجي نحلهم واحد، نقولوا واحد un demi centimètre. Allez، تحلوهم هكذايا واحد un demi centimètre. الا حبيتوهم رقاق تولي لكم، نحبهم شوية ملحمين. ومن بعد bien sûr اللي درت به la première fois كملت به هذه المره. هي normalement عندكم هذاك le cercle rond تقطعوا به. La première fois كي درت لكم ال live قلت لكم je sais pas où est-ce qu'il est. La même excuse pour cette fois-ci, je te jure. Ah oui, non، ماشي هذاك dentelé، non، نحبو ليا simple، faut pas يكون عنده السنان. شتو خرجت لي حبه برك، معليش دوك نعاودها، ما نعجنهاش. تو هكذا درت باك، لميتها نحطها وهكذا نحطوهم يخمروا شويه، يطلعوا شوية خياتي، ماشي يخمروا يخمروا هكذا واحد 5 دقائق ولا نعاودو نولو ليهم نقلوهم هكذا. نخدمو خدمة مرتبه باش تجينا الخدمة نتاعنا سهلة ما تعذبناش. عطيني le torchon s'il te plaît. Alors شنو الا نغطوهم؟ وشحال نحبك يا العزيزة ابنتي الغاليه، يا عمري، وحتى انا نحبكم وحتى انا نعزكم وحتى انا يا قدركم بزاف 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 عالي عندي. كي راكي لاباس؟ مليحة مريحه شيماء؟ ولا غير الحمد لله لاباس، يكثر خير ربي. وعليكم السلام cœur d'ange، الله يسلمك. انا ما يلصقليش السكر، علاش بوبوسي؟ Non يلصق ولا غير يلصق، بالك ديريهم هو بارد، هو الا ديريها يعني يكون هكذاك دافيين ترمي لهم السكر يلصق. حنا شوفي وحاكم بلاصتو حتى شتي وفارغينه. شوفوا مانيش حابة باك نكرفصها. شوفوا شتو هاني فتحت لكم وحده. La pâte بزاف شابه. Voilà. غادي تزيد تخرج لي حبه normalement، ولا ما خرجتش الاخرانية واش ديروا لها؟ قرصوها، لموها بالعقل، خلوها تريح ومن بعد قرصيها الا ما جاتش قد ال moule ديالك. Voilà، نجيب هذا. الا ما حبيتوش ديروا ال papier كيما درت انايا ما ديروش، تقدروا ما ديروش، mais سهل عليا باش نرفدها هكذا كي تكون خامره يجيني ساهل خير. هادي نخلي لها petit temps de repos ونعاود نرجع ليها. Mais j'avais le اسمو نتاعها، الغطا تاعها، كان عندي شوية papier باش ما تنشفليش، نحطها تحت ال torchon وخلاص. Alors les étoiles، شكون؟ مريم زم، يعطيك الصحه، بارك الله فيك حنون على les étoiles تاعك. سامية تفكريني في اختي، كل من توحشها نشوف ال live تاعك يا عمري حبيبتي، ربي يرحمها ويوسع عليها ولا دنيا واخره. لو قلتي تفكريني في اختي، بالك انت راكي في بلاد الغربه، بالك هي في بلاد الغربة، ماشي يعني شرط تكون بالك توفات. ما فهمتش يعني مليح ال message وسامحيني نقصتك، mais الرحمة تجوز على الحي كيما تجوز على الميت. ريماس وعليكم السلام، اهلا وسهلا. والعجينه اللي خدمتيها وقتاش تقليها؟ عايشه واش من العجينة اللي خدمتها وقتها نقليها؟ هذه هي عايشه ال live تاع مقبل، هذا هو هذه هي la suite نتاعو. مساء النور والحب والسرور، نهاركم مبروك ولك بالمثل ريماس. الله يبارك، يعطيك الصحة، يسلمك، يشهوا والله غير يجيو روعه، والله غير روعه، يهبلوا يهبلوا يهبلوا. وانا درت الرطل تاع الفرينة عطاني 16 12 13 كاينه 14 15 16 17 حبه، mais حبات خياتي. حبات كما كنتو تشوفوا فيهم. الرطل تاع الفرينة دار لي 17 حبه. donc نتوما ديروا كيلو عندكم 38 حبه. mais الا درتوهم صغار على التوعي حيجوا bien sûr راح يجوكم زاكيين كثر. mais les beignets معروفين يجوا كبار باش يجوا شابين. باهي يسلمك عيشه، يعطيك الصحة شهرزاد، الله يعزك. سهام بصحتكم يسلمك. كريمة alors الماء هاوليك انا درت مقبل 1 لتر، هذا كان فيه 1 لتر. دوك نقول لك شوفي وقعد لي منه، درت واحد 250 à peu près 250 حتى 280 مليلتر نتاع الماء. يعني اللي سقساوني على الماء la quantité exacte كان فيها ريتنا راه فيها à peu près 750 non un peu plus. قولي شوفي درت 250 280 à 300 مليلتر. انت ديري بالعقل وشوفي، mais je pense pas que tu vas dépasser les 300 ml. عسلامة شفتك طار لي النعاس يا عمري. ام الحبايب العزيزة واش راكي؟ live يبقى مسجل؟ oui سيها ما يتجاوب، ال live تاعي ديما يقعد مسجل. donc خياتي نروح نكمل ديك الحبيبة نقرصها نفرسي هادوما البناتي كاين تحبها ب la confiture، وكاين ساره ديريها انت بالنوتيلا ولا nature. ومريم ارواحي الا حبيتي تاكلي روحي تخملي تحرحيره هادي. allez بسلامه.